والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد عبد الله وعلى آله وبيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم يا أخي الكريم ورحمة الله وبركاته. أحببت أن أشارك هذه القرية لاحتفال بمولد الإمام الحسن عليه السلام ببعض العبوديات التي أتمنى أن تنال على رضاكم واستحسانكم. يقول الحسن: حسن وكل شيء فيه حسن، آية الحسن تجلت في الحسن، والصلاة نزفها للإمام الحسن بصوت الشيعة الولائية. ميلادك برمضان تاريخ 1 وقبله 5، يا ثاني إمام يا رابع 5، عهد يلحسن مني وابصم بالخمسة منعوف ولايتكم للمنية. يقول: دعيت الله بحق الحسين والحسن، اتفرج عن الاستاذ وايمن وحسن، وتحفظ ابوي وجاسم ماجد وابو الحسن، وترد كل غريب بحق هالمسيه. يقول: منهل انت الحسن وانت القمر من هل، واسمك مثل العسل من هل، علم وكرم وطيب من هل يا ابن حيدر والزهره الزكيه. طبعا اخر عبودية حبيت اهديها الى صديقي وحبيبي الفقيد خليل ابراهيم حسين وهذه المناصب. اقول لمصيبتك يا خليل بكت لرجال وانسى، وصارت الدنيا تعلمني دروس وانسى، مو انت جلت للربع وانسى وبعدك صارت الجلسه خليل. افلح من يصلي على محمد وال محمد ورحم الله بك رسول الفاتحه وهذا الدور.